قربنا قسما بالله، قربنا قربنا يا تريزيجيه، قربنا. ايه العك ده؟ شفت الفاول ده عامل ازاي؟ يا نهار ازرق على ده فاول بيتلعب، يا نهار اسود. طول شوط كامل لغايه 38 الدقيقه، بقت 38 مفيش لعبه واحده، مفيش لعبه واحده. كابتن حسام، كابتن حسام دول بوركينا فاسو يا كابتن حسام، مش البرازيل يا كابتن حسام، دول من افريقيا برضو، منتخبات افريقيه. ولا كرة ثابته، ولا لعبه، ولا اي حاجه خالص خالص. شوط كامل مفيش اي حاجه. مش عارف. اسود، يا نهار اسود يا جدعان. ليه طب ليه يا جدعان؟ ليه يا اسامه؟ ليه يا اسامه؟ كده عليك يا تريزيجيه، يا نهار اسود. استغفر الله العظيم، كل ذنب عظيم يا رب، استغفر الله العظيم. مش عارف في ايه يا جدعان، في ايه يا جدعان؟ مالك؟ في ايه بس؟ انت جاي عامل كده ليه؟ عليك، يلا بالله عليك، بالله عليك، بالله عليك. يا نهار ازرق عليك وعلى جايبينك يا مصطفى محمد. يا نهار اسود يا مصطفى. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ يلا بالله عليك، يلا بالله عليك يا صلاح. يا نهار ازرق، يا نهار اسود. ايه ده؟ هو ده طبيعي اللي بيحصل؟ ده طبيعي اللي بيحصل يا جدعان؟ السؤال بس هنا، السؤال هنا بس، زيزو ازاي نازل في الدقيقة 83؟ طب انت نسيت يعني؟ انت نسيت ان انت عندك لاعب بره؟ مش عارف، مش عارف اي حاجة، انا مش عارف اي حاجة في اي حاجة. نهار ازرق، يا نهار اسود. طب ما ده حرام ده كفر ده اللي انت بتعمله. يا نهار ازرق يا مصطفى محمد، يا نهار اسود. هو في حد بيعمل كده طيب؟ نفوز، والله كنا نفوز. ماليش نفس اصلا، قسما بالله مالي نفس. هيطلع بقى دلوقتي الناس يقول لك احنا عملنا اعجاز. اعجاز يا فندم، احنا عملنا اعجاز. لعبنا قدام بوركينا فاسو هناك على ارضها وطلعنا تعادل 0-0. اه ده اعجاز يا فندم، هيقول لك كده صح؟ انا عارف ده اللي هيحصل، ده عارف ده اللي هيحصل، انا عارف ده اللي هيحصل. ازاي بس؟ ازاي يعني؟ طب ازاي يا جدعان؟ بس ازاي يا جدعان؟